لما تيجي سيره اي ساعه نظام اندرويد وشريحه بنلاقي الدنيا فيها هيصه جامده قوي. ليه وعشان ايه وايه السبب؟ لا هذا امر لا يعلمه الا الله. لكن ان احنا نوفر حاجه اصليه من براند اصلي فده هو ده كان الهدف بتاعنا. عشان كده احنا وفرنا الساعه البلاك شارك الواتش اكس، الساعه تقريبا الوحيده اللي قدرنا نلاقيها في السوق، الساعه تقريبا الاقوى اللي بتدعم شريحه وبتدعم نظام اندرويد بالكامل. الساعه البلاك شارك الواتش اكس هتغنيك بشكل كبير جدا عن الموبايل. مش هتحتاج تمسك موبايل لو انت عرفت تجيب الساعه الواتش اكس من بلاك شارك، الساعه اللي جايه بشاشه عملاقه وجايه ببطاريه 700 ملي امبير وجايه بشاشه 1.9 انش، حجم ضخم، هتغنيك عن الموبايل حرفيا. فخلينا النهارده نتعرف الفيديو بتاعنا ده عن الساعه البلاك شارك الواتش اكس، ونبدا الفيديو اول جزء ونتكلم عن الانبوكسنج ومحتويات العلبه الخاصه بالساعه البلاك شارك الواتش اكس، الساعه اللي بقى الاندرويد بالكامل واللي هنكتشف دلوقتي مواصفاتها مع بعض. مبدئيا ده شكل العلبه، هو مكتوب اسم الساعه وده شكل الساعه، وعندك هنا في الجنب ان الشاشه 1.9 اتش دي كفرد، الشاشه فيها كيرف كده ديسبلاي، طبعا اندرويد كامل تدعم ال 4 جي. طبعا هنا اسم البراند. الناحيه الثانيه مكتوب عندنا ان هي طبعا سبورت اب داونلود، تقدر تنزل داونلود، وان البطاريه بتاعتها 72 ساعه بتر لاف، ده اللي في ستاند باي، لكن في الاستخدام طبيعي زي الموبايل هتكمل معاك اليوم 3/4 اليوم وهكذا. طبعا وفيها قياسات صحيه عماله على مدار اليوم. في الظهر هنا عندنا مكتوب اللون البلاك وطبعا اسم برده الشركه والسيريال نمبر. وخلينا نخش جوه العلبه كده نشوف فيها ايه. اول حاجه بيكون عندنا ده شكل الساعه اهوت، والساعه شغاله متجربه بقى لها فتره كبيره. هنكون عندنا ايه تاني في العلبه؟ طبعا احنا ده شكل الساعه جامد، حجم شاشه عملاق جدا. خلينا نشوف بعد كده في ايه تاني في العلبه. عندنا كمان هنا كابل الشاحن بتاعها، طبعا في بنات كده عشان خاطر الداتا ونقل الداتا من الموبايل، طبعا يو اس بي. وفي كمان هيكون عندنا استراب اضافي جاي مع الساعه، ده استراب جلد اضافي ليزر كده، خامه تحفه يعني، برده طبعا مختوم من بلاك شارك. طبعا الساعه بيكون معاها سكرينه هي راكبه عليها بالفعل، في سكرينه حتى سكرينه جيلاتين حتى في هنا هو مطرح تركيبها. ده شكل الساعه، طبعا برده الاستراب بتاعها مختوم ببلاك شارك، وعندك هنا الهويه بتاعه بلاك شارك اللون الاخضر موجوده بشكل ملفت يعني. في عندنا هنا الكتالوج بتاع الساعه. بعد كده هنا في كارت كده من بلاك شارك فيه نصايح. الاولانيه ان انت بعد ما تحط الشريحه اعمل ستارت للساعه، وان انت ما تستخدمش الساعه طبعا في السباحه او في الساونا يعني. ده بالنسبه للانبوكسنج كده ومحتويات العلبه. خلينا نخش على الجزء الثاني الفيديو ونتكلم عن السوفت وير بقى والمواصفات التقنيه بتاعه الساعه، والساعه بتقول ايه من جوه. مبدئيا احنا عندنا ده شكل الساعه، خلينا نستعرض الاول شكلها والتفاصيل بتاعتها. ده شكل الساعه والاستراب الاساسي اللي جاي معاه استراب بخامه محترمه جدا، واستراب شكله حلو جدا مختوم من بلاك شارك زي ما احنا استعرضنا قبل كده، والاستراب الاضافي الجلد اللي جاي معاها برده مختوم من بلاك شارك. هنا عندنا في الجنب ده مكان الشريحه، زي ما انت شايف الشريحه بتركب بقى في الجزء ده بالشكل ده كده، والشريحه بتكون محطوطه مقلوبه كده وبتخش تقفل جوه الساعه بشكل كويس جدا يعني. ده شكل الشريحه. عندنا هنا المايك، وده شكل الساعه من الجنب. الناحيه الثانيه في عندنا زرارين، والثالث دوت دي الكاميرا عشان لو انت عايز تصور حاجه بس تصورها بقى بالجنب بالشكل ده كده. ده بالنسبه لشكل الساعه والديزاين. عندك هنا السكرول ده تقدر تغير من خلال الخلفيات بالشكل ده كده. مجموعه مميزه من الخلفيات طبعا زي ما انت شايف ايه السلاسه بتاعه تغيير الخلفيه، وخلفيات حلوه. الخلفيه دي الجميله ديت بتتغير لما تضغط عليها بالشكل ده، بتبقى من الخلفيات المميزه يعني. الزرار ده لو ضغطنا عليه كده بيقفل الساعه، والزرار ده لو ضغطنا عليه بيدخلنا على القائمه مباشره اللي فيها بقى كل التطبيقات اللي انت اوريدي منزلها على الساعه. بضغطتين عليه وانت جوه القائمه بيغير شكلها لمجموعه من الاشكال المختلفه كده، وانت بقى ايه حسب ذوقك بتختار الشكل المناسب. عندك الزرار ده بيرجعك باك او بيقفل الساعه. انا هنا بعمل ريفيو موبايل على شكل ساعه، دي موبايل على شكل ساعه. من المواصفات المهمه ان الناس بتسال علينا وهي البطاريه. بطاريه الساعه 900 ملي امبير، يعني هتكمل معاك اليوم. لو انت لابس الساعه مثلا من الساعه 9 الصبح 10 تقعد معاك لحد 5 6. هي موبايل يعني، هي زي الموبايل 5 6 7 برضه حسب انت مشغل يعني. مثلا فعل واي فاي وبلوتوث وجي بي اس والحاجات دي كلها، طبعا كل ما زودت كل ما سلت. معانا موبايلات بال 5000 ملي امبير وبال 6000 ملي امبير. بنخرج اليوم يعني، احنا دلوقتي اهو خارجين من الساعه 1، الساعه البطاريه كام 52% وده موبايل 6000 ملي امبير يعني. فرفقا بالحكم على الساعات في نقطه البطاريه دي موبايل 900 ملي امبير، فزي ما بقول لك كده تقعد معاك الفتره اللي قلت لك عليها دي. نسوايب كده زي ما بنسوايب في الموبايل بالظبط. عندنا البلوتوث والواي فاي ووضع عدم الازعاج بقى، وان انت تتحكم في حجم الشاشه في الابلكيشنات، وضع توفير الطاقه. عندك كمان هنا لو انت عايز تفتح الداتا بتاعه الشريحه وتسوايب كده، عندك وضع الطيران والتحكم في الصوت او تخليها صوت ولا لا، وضع التنظيف عشان لو انت عايز تنظف الابلكيشنات والكلام ده. هي زي ما بقول لك موبايل بالكامل. عندك هنا طبعا كالندر بقى التاريخ واليوم والحاجات دي، وكمان هنا عندك كشاف لو انت عايز تشغل الكشاف وتفتحه وتقفله بالكلام ده. بعد كده برضو عندك الاشعارات، هتلاقي الاشعارات بتظهر لك بالشكل ده. في اشعارات اهو من الشريحه، دي اشعارات جايه لنا ودي الرسائل. واحنا ممكن نتحكم في حجم الخط، طبعا ده اندرويد برضو نقعد نقول اندرويد كل شويه. تفعيل بقى خدمات جوجل زي ما انت شايف كده، وعندك هنا لسه برضو تفعيل خدمات جوجل. بيظهر لك طبعا التاريخ واليوم وخلافه. طيب لما نسوايب
سوايب من اليمين للشمال كده بنخش على الشاشات الجانبيه فيها هو الستيتوس او الخطوات اليوميه، مشيت كام خطوه، حرقت كام سعر، مشيت مسافه قد ايه. عندك هنا الهارت ريت نبض القلب، وعندك هنا الهارت ريت ليه السنسور والنبض القلب ليه سنسور، يعني ده سنسور الاخضر اهو بيقيس اهو، وعندك الاكسجين في الدم ليه سنسور مختلف. تعال نقارنها برده بالاكسوميتر ونشوف الدنيا بتقول ايه. زي ما انت شايف يا صديقي معايا هو الاكسوميتر جايب ان نبض القلب 102، معرفش ليه مع اني قاعد، وجايب درجه عاليه في نبض القلب، بس برده الساعه جايبه درجه عاليه و98 و99 وبتطلع اهي معايا. فهنا بقت هنا 102 وهنا بقت 100 اهو، ما اعتقد هنا هتنزل، ودي برده هتلاقيها بتنزل دلوقتي، نزلت اهو 101. زي ما انت شايف اهو صديقي 97 و96 الاكسوميتر، وعندك الساعه 95 بقت 93. ففي النبض نقدر نعتمد على القياس. تعال نشوف الاكسجين برده، هنا عندنا اهو 98%. تعال نشوف الاكسجين هيدينا كام في الساعه. بالملي الاثنين زي بعض اهو 99 دلوقتي الاكسوميتر، والساعه برده 99%. فانت برده ده براند اصلي من بلاك شارك تقدر تعتمد عليه في القياسات. هنا عندك الساوند او التحكم في الساوند اللي جوه الساعه، يعني انت بتنزل ساوند على الساعه وتتحكم من الساعه. بعد كده لو انت عايز تضيف ابلكيشن او تشيل، بس احنا ضايفين كل الابلكيشنز المهمه فما نقدرش نضيف حاجه زياده. طيب لما نسوايب من الشمال لليمين كده بنخش على المكالمات، نقدر ان احنا نخش على سجل المكالمات، الارقام اللي احنا مسجلينها المفضله. دي حاجه ليها علاقه بالموبايل، دي حاجه ليها علاقه بالشريحه والاسماء اللي انت هتسجلها على الساعه. مفيش حاجه اسمها بقى موبايل وهتظهر كل الاسماء اللي على الموبايل. الساعه ما بتربطش بموبايل، يعني تجربتنا الساعه ما بتربطش موبايل، هي موبايل. فانت مثلا واحد يقول لي الساعه يا فندم يا باشا اربطها على الموبايل وانزل عليها الاسئله الغريبه دي، فانت معاك موبايل اهو، ينفع تربطه على الموبايل ده؟ طبعا سؤال مش منطقي. نفس الكلام الساعه، هل الموبايل ده ينفع تربطه على الموبايل ده؟ خلينا نتعامل مع الموضوع بشويه من البشر. نخش على بقيه الموضوع، ضغط على الزرار ده كده بنخش على القائمه، ودي شكل القائمه، ونقدر نسكرول فيها بالشكل ده، ونقدر نغير شكلها زي ما قلت لك قبل كده بان احنا نضغط ضغطتين عليها بالشكل ده. الشكل الانسب بالنسبه لي. اول حاجه عندك المكالمات وسجل تسجيل الاسماء والسجل بقى المكالمات والتفاصيل دي كلها، وبتسجل اي اسم اي رقم، يعني مثلا حد اتصل بيا انا رقم اهو متصل، بضيف بقى الاسم اهو، انشاء جهه اتصال، بضيف الاسم هو ده ايه زي زي الموبايل، هات الاسم انا نضيفه ونبقى الاسم، ضفنا الاسم اهو. وعايز اقول لك ان انت تقدر تكبر الخط برضه. خلاص ضفنا حفظ بقى، خلاص هقعد كل شويه اقول لك زي الموبايل. هنا الاس ام اس او الرسائل اللي بتجيلك، هنا عندك الاعدادات فيها شويه حاجات هنتكلم عنهم. اول حاجه عندك هنا الشبكه والانترنت، الواي فاي والبيانات والفي بي ان ووضع الطيران وخلافه زي الموبايل. البلوتوث تقدر تفتحه وتقفله من هنا، وتقدر بقى تختار اوبشن كل الاجهزه تشوفك، لا اجهزه معينه تبقى مرئي زي بالظبط كده. نخش على الشاشه فيها هو تحكم في مستوى السطوع، وعندك هنا الاشعارات، شكل الاشعارات تجي لك عامل ازاي، عايزها بالشكل ده وهكذا، فاهم. وعندك ايه تاني يا سيدي، عندك حجم الخط، عندك اعداد تلقائي، وعندك انك تكبر الخط. قلت لك ان احنا نقدر نكبر الخط عشان لو احنا عايزين نشوف الخط بشكل اوضح، فده معاين اهو لحجم الخط، وتقدر تكبره كمان اكتر. شايف الخط عامل ازاي؟ فده بالنسبه لحجم الخط. عندك الساعه تفصل بعد وقت قد ايه، لما تكون مستخدمها تحطها كده بالشكل ده تفصل بعدين عاملها 30 ثانيه، ممكن انت تحليها لحد 10 دقائق. عندك هنا السكرول، عايز لما تشتغل بالسكرول يعمل فايبريشن ولا. عندك هنا الفايبريشن اللي في السكرول يبقى متوسط ضعيف قوي الكلام ده. عندك هنا لما تبص في الساعه هل الساعه تنور ولا لا، فاهو الساعه مثلا لو ضلمت او بعد ما تضلم نيجي نرفع الساعه كده اهو تضلم، ترفعها بالشكل ده تنور معاك لمده 5 ثواني وتقوم راح فاصل. حوار بقى تقليص الهوامش، لو انت في برنامج معين عايزه لما يفتح يبقى شكل الهوامش بتاعته مربعه ما تبقاش دايره ماليه الساعه، فيبقى في نوتش هنا وحاجات مخفيه هنا وفي الجناب وكده، لا تقدر تحدد برامج معينه لما تشتغل الهوامش بتاعتها تختفي. طبعا وضع العنايه بالعين بقى زي ايه، ايوه زي الموبايل. دقه الشاشه ديت لو بتخلي الريزوليوشن اعلى شويه اعلى، فانت بتقدر تظبطه من هنا، موجود من اول اصلي دقه اصليه لحد 2 مره دقه الشاشه بتزيد، يعني زي ما انت شايف كده. شوف بقت عامله ازاي الحجم الخط وكده، يعني هنا دلوقتي اهو لما نيجي نخش مره ثانيه شايف الكلام بقى عامل ازاي. انا شايف ان الاصلي اهم او احسن يعني عشان خاطر تعرف تستخدم الساعه بشكل كويس يعني. ده بالنسبه للشاشه. عندك برضو التحكم في الصوت، هو الصوت الوسائط تعليه كده، سواء صوت المنبه، عندك مستوى صوت الرنين، عندك الاهتزاز لما يجي لك مكالمه تخلي الساعه سايلنت ولا تخليها شغاله، وضع عدم الازعاج، نغمه تختار نغمه رنين، والصوت تلقائي للاشعارات. خش بقى على اداره الملفات تشوف، وهي بص زي الموبايل بالظبط، يعني في كل الحاجات اللي موجوده في الموبايل. هنا بقى الايه البروفايل بتاع الصوت، تقدر ان انت تغير البروفايل بتاع الصوت تخليه تعديل
تعدل فيه الكلام ده. التطبيقات عندك هنا في التطبيقات، تخش عليها تشوف اداره الملفات، وكل تطبيق عندك على الساعه بقى تقدر انت تخش ايه تشوف الحاجات اللي فيه لو انت عايز تقفله او كده. دي كل التطبيقات اللي على الجهاز اهو. مثلا لو انا مش عايز مثلا برنامج آلة الحاسبة ممكن اعمل له فرض ايقاف زي برضه ما بنعمل في الموبايل بالظبط. الاشعارات بتاعه التطبيقات اهو تخش عليها تشغلها او تقفلها، والصوت اللي انت عايزه الاشعارات، اذنات التطبيقات، كل تطبيق الاذنات اللي بياخدها عشان يشتغل بشكل كويس. يعني في الاخر انت فعلا بتستخدم موبايل بشكل كامل. الامان بتاع الجهاز ممكن تعمل باسورد للجهاز. تحديث النظام لو في اي ابديت بيظهر، بس احنا هنا في احدث نسخه. الجي بي اس بقى وتشغيل الجي بي اس برضه شغال بشكل كويس، خلينا اوريه لك كمان شويه. الخلفيات او خلفيه التطبيقات، عايز التطبيقات تبقى شغاله في الخلفيه لو انت محتاج الاوبشن ده. هنا بقى الاكونت بتاعك على جوجل والداتا بتاعت جوجل كلها بتلاقيها موجوده هنا. لازم تعمل اكونت عشان تعرف تشتغل بشكل كويس، وكمان لازم تعمل ابديت البرامج اللي موجوده على الساعه. طبعا هنا لو انت عايز تعمل ايه اعاده تعيين بقى للساعه. واخر حاجه هنا المزيد من الاعدادات فيها ايه البطاريه نسبه البطاريه 89. بقول لك اهوت متوقع 8 ساعات وتفصل. طبعا دوت بيعتمد انت بشغل الساعه بشكل عامل ازاي. انا بقالي 16 دقيقه مشغل الساعه بشكل كامل. فدي اعدادات اهو البطاريه، وانت عايز تعمل جدول لتوفير الطاقه وعايز اهو تعمل برنامج توفير طاقه وتشغل الحاجات دي كلها، بتقدر ان انت توفر من خلالها استخدام البطاريه. في عندنا هنا التشغيل والايقاف بتاع الساعه. عندك هنا جهات الاتصال لو انت عايز تظبط الحوار ده. عندك هنا الرسائل القصيره لو انت عايز تعمل لها اعدادات خاصه بيها، صوت الرسائل والتنبيهات. عيش يا باشا، هتعيش هتعمل حاجات كتيره جدا في الساعه. انذار لاسلكي. بعد كده عندك هنا الهارت ريت تشتغل على مدار اليوم. هنا بقى الحاجات الخاصه بالنظام، اللغه بتاعت الساعه. طبعا انا ضفت اللغه العربيه، كانش فيها غير انجلش. التوقيت، تشغيل ان انت تحتفظ بنسخه احتياطيه من الساعه. شغل مشغول يا برنس. ده بالنسبه اللي موجود في الاعدادات. بشكل عام انت بتتكلم عن اعدادات موبايل يعني. خلينا نشوف الاعدادات بتاعت النظام عشان دي برضو حاجات مهمه جدا، فاخش اوريها لك دلوقتي تاني. ادي الاعدادات وادي النظام ولمحه اهو. اسم الساعه بلاك شارك واتش اكس طراز. عنوان البلوتوث. بعد كده عندنا هنا في الساعه في كاميرا. دي شكل الكاميرا اهي، وبتصور من الجنب زي ما قلت لك، وجوده التصوير حلوه. في ممكن تصور فيديوهات، تمام، ادي شكل الفيديو، وممكن كمان تصور صور. اما لو انت عايز تصور صوره فتضغط على الشاشه كده بتقوم بقى مصوره صوره كده، صور الصوره. نخش بقى على الحاجه اللي احنا صورناها ازاي. نخش بالشكل ده كده بنلاقي الصور، وادي الفيديو اللي احنا صورناه. ممكن كمان تصور صور. بعد كده عندنا هنا الالبومات، الحاجات اللي احنا صورناها والصور اللي اوريدي على الساعه. في مجموعه من الصور بتكون على الساعه وانت ممكن تنزل اي صور. طيب بعد كده هيكون عندنا الموسيقى. طبعا ده ممكن برضه ننزل اي ساوند عايزينه من على الكمبيوتر او نحمل زي ما احنا عايزين، زي ما احنا بنتعامل مع الموبايل بالظبط. وطبعا ممكن تنزل ساوند كلاود تسمع من عليه مثلا. عندك هنا الالعاب الرياضيه المتعدده اللي ممكن تلعبها وانت لابس الساعه. بس هو بياخد منك الاول شويه معلومات وبعد كده بتقول انهاء، موافق، انهاء يا باشا، ويبدا بقى ايه مجموعه من الالعاب الرياضيه اللي ممكن تلعبها. والساعه بتقيس بشكل كويس. عندك اهو الجري، ده شكل الساعه اثناء ممارسه الرياضه، تبقى شغاله بالشكل ده كده عشان هي تحسب لك الوقت، تحسب لك الخطوات، وتحسب لك السعرات الحراريه. الشكل ده بنخرج من المود الرياضي. بعد كده عندنا هنا بقى جوجل كروم زيه زي اللي في الموبايل. انا عامل معاك مسابقه اقول لك، انا قلت كلمه زي الموبايل دي كم مره وانت المفروض اهو. فتحنا جوجل كروم نبحث عن اي حاجه يا سيدي. ممكن نبحث عن مكتبه، نسرش نوع المكتبه وشاف المكتبه، ونخش بقى كده يا معلم، وتقوم فاتح الستور بتاعنا وتقوم مسرش على الساعه البلاك. طبعا يا معلم اهو الستور بيحمل. شايف يا باشا الستور اهوت موجود على الساعه، وتقوم داخل بقى انت دلوقتي على طول على. تعالى نشوف اهو، نقدر نعمل اوردر من على الساعه لو احنا عايزين نشتري حاجه من على ستور المكتبه. نخش اهوت بيتحمل، حملنا اهوت الصفحه. نخش بقى يا باشا ننفذ الاوردر، نحدد اللون وتمام، نشتري على طول حالا وتمام. خلاص كده احنا نفذنا اوردر. نخش بقى ندخل بياناتنا. الشاهد يعني ان انت في الاخر تقدر ان انت تعمل كل حاجه من على الساعه. لو انت في مكان كده ولا كده مش عارف تمسك موبايل، تعرف تعمل الكلام ده كويس قوي من على الساعه. طيب عندنا ايه تاني يا برنس؟ بعد جوجل كروم عندنا متجر. نقدر ندخل على متجر بلاي، نحمل اي تطبيق احنا عايزينه، اي تطبيق احنا محتاجينه او مناسب لينا بنحمله من على المتجر بلاي. مثلا الاكثر قائمه الاكثر اي تطبيق، مثلا انا محمل سناب. تعال نحمل تلوكولر نشوف كده مع بعض التحميل بتاعه. ارجع لكم بعد ما نخلص تحميل. تمام كده التطبيق اتحمل اهو. نقدر ان احنا بقى نفتحه بالشكل ده كده. بص زيها زي الموبايل، زي الموبايل بالظبط. فانت عندك اهوت ادي تلوكولر تحمل، تمام. تقدر ان انت بقى تفتح الاكونت بتاعك وتشغل البرنامج وتعرف مين بيتصل بيك وخلافه في الحاجات اللي انت محتاجها في استخدام الساعه. خلاص بيقول لك اهو ابدا. الابلكيشن هيبدا معانا ياخد الاذونات اللي هو عايزها، متابعه، سماح، طبعا سماح. خلاص خلص الكلام. الابلكيشن نزل وبتدخل رقمك وهو شاف رقم البتاع وخلاص تدخل الرقم بتاعك. ولو خرجنا بقى بالشكل ده هنلاقي التلوكولر نزل. فين بقى تلاقيه موجود اهو، التلوكولر نزل. طيب بعد كده عندنا غير التطبيقات في ايه؟ في يوتيوب. طبعا يوتيوب برده شغال بشكل كويس. ولو انت فاكر في اول فيديو انا كنت حددت الحواف هتلاقيه شغال بقى معانا بالشكل ده. وخلينا نسمع الفيديو. سمع صوت الساعه. صوت الساعه موبايل
يعني هو السماعه هنا صوتها عالي جدا، وده شكل الفيديو اهو. نقدر ان احنا نكتب كومنت او نشوف الكومنتات، نتفرج بقى عادي. ادي اهو الفيديوهات شغاله نقعد نتفرج عليها. ادي بالنسبه لليوتيوب. عندك ايه تاني في المتجر؟ عندك هنا بقى الفيسبوك، شات جي بي تي موجود برضه لو انت عايز تسال شات جي بي تي في اي حاجه، والابلكيشن شغال بشكل كويس. عندك هنا التيك توك، نقدر ان احنا نفتح التيك توك من على الساعه برضه ونتفرج على الفيديوهات بتاعه التيك توك. معدل ضربات القلب اللي احنا كنا شفناها من شويه شغاله بشكل كويس. انستا باي، برنامج انستا باي انا محمله برضه على الساعه عشان اوريك بس ان احنا نقدر نحمل كذا ابلكيشن. الاكسجين في الدم الكلوكولا اللي احنا نزلناه من شويه، اوبشن التنفس والحد من التوتر، من الاوبشنات المهمه في الساعات يعني، او بتبقى موجوده في معظم الساعات. بعد كده عندنا هنا مسجل الصوت، نقدر ان احنا نعمل ريكورد بالشكل ده كده. ازيكم يا شباب عاملين ايه؟ منورين المكتبتك، معاكم محمد في فيديو جديد وريفيو جديد لواحده من الساعات الواو في السوق المصري، هي الساعه البلاك شارك الواتش اكس. تعال نسمع الريكورد كده. خلصنا مثلا الريكورد، تعال نخش على الريكورد اللي احنا عملناه ونشغله بالشكل ده كده. ازيكم يا شباب عاملين ايه؟ منورين المكتبتك، معاكم محمد في فيديو. عندك ملاحظه مهمه، لو انت في وسط الشاشه بتعمل اي حاجه والصوت واطي، ضغط طويله كده بالشكل ده عشان لو انت عايز توطي او تعلي الصوت. واحده من الساعات الواو في السوق المصري، هي الساعه البلاك شارك الواتش. يعني صوت الساعه حلو زي ما احنا سمعنا من شويه. طيب عندك هنا بقى التقويم او الكالندر، عندك بعد كده الاله حاسبه، عندك الساعه او التايم وتظبيط التايم، عندك بعد كده هنا ساعه التوقيف او الستوب واتش المؤقت، عندنا هنا النمط بتاع الساعه، عندك اشكال للسمات ممكن نختار الشكل ده، عندك اسلوب القائمه باشكال مختلفه، عندك هنا التاثير لو انت عايز يبقى في تاثيرات نقفل الساعه بباسورد برضه موجود، اداره الملفات بقى بتاعه الساعه، الصوت، الصور، الفيديو زي الموبايل. احنا استخدمنا 33% من مساحه الساعه. جوجل ماب كاوبشن من الاوبشنات المهمه جدا في الساعات الاندرويد، يعني ان تبقى شغال جوجل ماب، شغال بشكل كويس. هنا اللوكيشن بتاعنا حاليا تمام، ونقدر ان احنا نروح اي مكان. على سبيل المثال يعني لو احنا عايزين نروح المحل، ادي المحل اهو، ونقدر ان احنا بقى ايه نبدا الاتجاه مباشره الى جنوب شرق. فزي ما انت شايف نقدر ان احنا نشتغل بقى بالجي بي اس ونعرف الاتجاهات وخلافه. شغال طبعا بشكل كويس زي ما انت شايف، او تقدر تعتمد عليه في اتجاهاتك، او لو انت عايز تروح مكان من خلاله فتقدر تعتمد عليه بشكل كويس. يعني نعمل باد اهو، الاتجاه مباشره الى جنوب شرق. طيب بعد كده هيكون عندنا ايه؟ عندك المصباح اليدوي شفناه قبل كده، عندك تويتر او اكس، وعندك الواتساب. الحاجات اللي كانت مهمه واحنا بنبيع الساعه وهو اوبشن الواتساب، ان كان في ناس بتقول لنا احنا عايزين نشغل الواتساب بتاعنا على الموبايل، فتقدر انت تشغل الواتساب بتاعك على الموبايل. الموضوع بياخد شويه وقت، انت عشان تشغل الواتساب بيقعد كذا مره يحمل، قعد بتاع 5-6 مرات معايا يحمل، لكن في الاخر اشتغل بشكل كويس والواتساب اشتغل معايا، وباي مسج بتجيلي على الموبايل الشخصي بتيجي على الساعه مباشره. يعني ده مش الواتساب بتاع الرقم اللي احنا حاطينه هنا، ده الواتساب الشخصي، عشان في ناس كانت بتحتاج الاوبشن ده. الساعه بقى ما شاء الله قوه الا بالله واحده من الساعات الكويسه جدا لو انت بتدور على ساعه فيها موبايل، ساعه موبايل منفصل باستخدام منفصل بابلكيشنز منفصله عن اي موبايل تاني معاك. فمثلا ما تقوليش او ما تقول يعني ما نخشش في نقاش هل البلاك شارك احسن ولا الاكتور، او البلاك شارك ولا الكوزبت. انت هنا معاك موبايل، انت محتاج تلبس موبايل، انت محتاج تستغنى عن موبايلك ده وتبقى ماسك الساعه دي، فبالتالي انت مش هينفع. انت بقى ممكن تجيب الساعه دي تربطها على ساعه ثانيه وتبقى لابس ساعه في ايدك اليمين وساعه في ايدك الشمال، والاشعار اللي يجي لك هنا تشوف ده اسمه كلام. فاحنا هنا بنتعامل مع الساعه دي على انها موبايل منفصل، مش بنقارنها باي ساعه بتتوصل على الموبايل. دي موبايل منفصل ممكن تربطها على ساعه، دي ممكن تتعامل معاها المعامله دي. ده من ضمن الحاجات المهمه واللي الناس بتسالنا عنها، تقول لنا هل انا ينفع يا باشا؟ ليه يا باشا؟ ليه تعمل في نفسك كده؟ ليه تشتري ساعه موبايل عشان تربطها بالموبايل؟ فاهمني؟ الساعه جميله جدا واستخدامها حلو قوي، تخليك تسيب الموبايل لو انت مش عايز تمسكه، تقدر تنزل عليها كل الابلكيشنز المهمه بالنسبه لك، وماسنجر وفيسبوك وواتساب والحاجات الاساسيه، وتسيب الموبايل لو انت مش عايز تمسكه. وهو ده الاستخدام الاهم بالنسبه. مش عارف بقى لحد امتى هفضل اقول لك ان احنا بنتعامل مع الساعه دي معامله الموبايل. زي ما انت بتسجل اسماء على الموبايل انت تسجل على الساعه، زي ما انت مثلا عن طريق انك تسجل اسم عن طريق انك تربطها باكونت وخلافه. فدي هنا الجزء الخاص بالمكالمات، عندك هنا الجزء الخاص بالمكالمات المفضله او السريعه، وهنا عندك سجل المكالمات الوارده والصادره طول اليوم، وهنا يكون عندك الاسماء اللي انت سجلتها. فاحنا مسجلين اسمنا عشان نجرب بيهم، ودلوقتي هنجرب نتصل بوائل. عندك ان انت تبعت رساله او تتصل بيه او تخش بقى تعمل اي فيفورت، انك تعمل رابط حذف مشاركه وخلافه. خلينا نجرب نتصل بالشكل ده كده، وادي المكالمه اهوت زي الموبايل. عايزك تعد معايا قلت كام مره زي الموبايل. دلوقتي احنا بنتصل اهو، المفروض الموبايل بيرن، هنجرب دلوقتي صوت الساعه في المايك والمكالمات. زي ما انت سامع كده ادي المكالمه والمكالمه فتحت معانا اهي. ايوه السلام عليكم. السلام عليكم وبركاته. ايه الاخبار؟ الصوت عامل ايه؟ ازيك يا ريس؟ عامل ايه؟ الحمد لله. سامعني كويس؟ انت بتكلمني من التليفون؟ بكلمك من الساعه البلاك شارك الواتش اكس. مايك تليفون. الصوت واضح يعني وكويس؟ سامعك كويس جدا والله. نعتمد عليها في المكالمات يعني؟ اعتماد كامل. انت قاعد فين؟ انا قاعد في الشارع. والله؟ صوت حلو. لا صوت جامد.
فطبعا ده بيرجع للسماعه الكبيره اللي جايه اللي جنب الساعه دي، فالصوت بيكون فيها واضح بشكل حلو. طيب كده احنا جربنا صوت الساعه في المكالمات. والخلاصه وراي عام يا صديقي عن الساعه البلاك شارك الواتش اكس، اول ساعه في السوق المصري بتدعم شريحه من براند اصلا. طبعا براند البلاك شارك ده براند مشهور جدا ومعروف جدا، كان في ال 2021 و22 كان موجود. موبايلاته بالفعل بضمان الصافي هنا في مصر وكيل، لكن دلوقتي ما عادتش متوفره، واحنا كنا بنسعى ان احنا نوفر اكسسواراتها، وعندنا تشكيل على فكره كبير من الساعات السمارت ووتش براند البلاك شارك، لكن الوحيد اللي تدعم شريحه هي الواتش اكس. اقوى ساعه موجوده في السوق تدعم شريحه بنظام اندرويد بالكامل، موبايل بالكامل لابسه في ايدك. مش عايز اكرر الكلام اللي قلت لك في الفيديو، بس انا عايز اقول لك في الخلاصه ان ده موبايل ملوش علاقه بانك توصله بموبايل تاني، دي ساعه على شكل موبايل. الهدف منها انك تستغنى عن موبايلك وتستخدم الساعه بدل الموبايل. تقدر تشغل عليها الابلكيشنز بتاعتك، تقدر تشغلها عن طريق الواي فاي، عن طريق الداتا بتاعه الموبايل، تشغل عليها كل الابلكيشنز المهمه بالنسبه لك، لكن ما ينفعش، او معلوماتي ان ما ينفعش توصلها بالموبايل. مش هسأل لك في ريفيو اكتر كده، كان ان شاء الله خلصنا الريفيو الخاص بالساعه البلاك شارك الواتش اكس، الساعه الاندرويد بالكامل اللي تقدر تستخدمها كانها موبايل، تدعم الشريحه، تدعم كاميرا، بطاريتها 900 ملي امبير، فيها شويه مواصفات حلوه جدا من براند اصلي، وعليها ضمان 6 شهور من ستور المكتبه. مش هسأل لك بقى في ريفيو اكتر من كده، كان ان شاء الله نكون خلصنا الريفيو الخاص بالساعه البلاك شارك الواتش اكس. اتمنى ما اكونش طولت عليك، اتمنى يكون الريفيو وضح لك كل حاجه محتاج تعرفها عن الساعه الموبايل. في النهايه ما تنساش تعمل سبسكرايب للقناه، اعمل يا عم سبسكرايب، انزل يا باشا اضغط على الزرار الاحمر ده اهو، مش هتخسر حاجه. ولو الفيديو عجبك طبعا تدينا اللايك الجميل، فعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد في عالم السمارت ووتش بشكل خاص، اكسسوارات الموبايل بشكل عام. كان معاكم محمد، في امان الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.